علمنا أن القاضي أبا بكر الباقلاني كان قد ذهب إلى بلاد الروم رسولا لبلاده في قضية تتصل بالسياسة الخارجية للدولة، فانتهز ملك الروم هذه الفرصة ودارت بينه وبين الإمام الباقلاني عدة مناظرات قال عنها بعض المؤرخين إن الله أظهر فيها دينه على الدين كله. إلا أن أشهر تلك الوقائع وآخرها كانت عندما أراد الملك تكريم الباقلاني قبل رحيله من أرض الروم، فدعاه إلى يوم هو من محافل النصرانية، وبولغ يومها في مظاهر الاحتفال. مرحبا بالإمام الكبير قاضي المسلمين. ها أنا جئت ملبيا دعوتك يا ملك الروم في يوم عيدكم. اليوم أعرفك بضيف فريد من نوعه، عظيم الشأن كبير المقام. أدخلوا علينا البطرك. يا فقيه، هذا هو البطرك الأكبر، قيم الديانة وولي النحلة. مرحبا بالبطرك الأكبر، كيف حالك وكيف حال الأهل والولد؟ ماذا تقول يا هذا؟ أسألك يا نيافة البطرك، كيف حالك وكيف حال الأهل وكيف حال الولد؟ لابد أنك جننت إذن. وما أنكرتم من كلامي؟ يا هذا، ألا تعلم أننا ننزه هؤلاء عن الصاحبة والولد؟ يا هؤلاء، تستعظمون لهذا الإنسان اتخاذ الصاحبة والولد وتربؤون به عن ذلك، ولا تستعظمونه لربكم عز وجهه فتضيفون ذلك إليه. سوءة لهذا الرأي، ما أبين غلطه. ما ترى في أمر هذا الشيطان؟ تقضي حاجته وتلاطف صاحبه ملك المسلمين وتبعث بالهدايا إليه وتخرج هذا العراقي من بلدك اليوم إن قدرت، وإلا لم آمن الفتنة به على النصرانية. ففعل الملك ذلك وعجل بتسريح أبي بكر، وبعث معه عدة من أسار المسلمين، ووكل بالقاضي من جنده من يحفظه حتى يصل إلى مأمنه. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.